السلام عليكم مشاهدينا الكرام في حصة صريح جدا التي تأتيكم من ولاية سوق أهراس. أيام قليلة تفصلنا على شهر رمضان المبارك. هبطنا للسوق، حبينا نشوفوا أسعار الخضر والفواكه واللحوم الحمراء والبيضاء على لسان المواطن السوق أهراسي. تابعوا معنا. جيت باش نشري شوية لحم والدجاج. بالنسبة للاسعار معقول، الاسوام تاع الدجاج واللحم معقوله. بالنسبة للخضر والفواكه فيها وعليها. par exemple المثال ال dessert راهو طالع شويه، وكل واحد حسب المقدور تاعو. كما البطاطا دير 10000 شوية شويه، الزروديه 12000، الجريوات دير 14000. فيها وعليها الاسوام، والمواطن كل واحد حسب مقدوره. وان شاء الله نفوتوا رمضان كريم ان شاء الله. جيت الصباح لل marché التحتاني باش نقضي ونشوف الاسعار. كاين اللي في متناول المواطنين، وكاين اللي شوية طالعه، كما مثلا ال dessert، مثلا كاين البطاطا شوية طالعه 11000. قال كل واحد ومقدوره، فهمت؟ وكاين هنا نشوفوا في السميد لاباس الحمد لله، 35000 شكاره تاع 10 كيلو، وكاين تاع 90000 شكاره الكبيرة تاع 25. نقولوا ان شاء الله نعقبوا رمضان ان شاء الله مبارك على الجميع ان شاء الله، وربي يكون في عون المواطن. هذا واش راه نقول. اليوم انا ندوروا في ال marché تاع سوق أهراس بعد الجامع تاع العتيق. كاين اسعار باهيه، كاين اسعار ماشي باهيه. كيما البطاطا كان 8000، 8500، درك يبيع 11000. كاين حوانت متنافسين، كاين حوانت يبيعوا فيها bien، وكاين حوانت مغلين فيها، كاين حوانت مغلين فيها. درنا من هنا جات اللحم المستورد ال prix تاعو باهي، اللحم الاخر من غير نشوفوا فيها ما نلحقوش عليه. اللحم بقري و200 وحاجه، والاخر كامل ما لحقناش عليه. الدجاجة وكان يدير 28 درك ب 35. لا سما لاباس خير من العام اللي فات. الزيت متوفر، السميد متوفر، الحمد لله يا ربي. Bon، الاسعار تاع اليوم الايامات هذيا bien ملاح في ال marché كان تاع سوق أهراس مقابل مسجد العتيق. حسب ما قاعد نشوف انا الاسعار اليوم باهيه bien، نحسب على الدخلة تاع رمضان قالوا 14 يوم، ça va شوي الاسعار bien، mais وشي اللحوم هي قاعدة تطلع وتهبط. وكل شيء الحمد لله متوفر بمناسبة رمضان. حتى من قبل رمضان ال marché هذا معروف بالمصداقية تاعو في الأثمان، في الثمن تاعو، السلعة الحمد لله في متناول الجميع، soit les prix، حتى les prix تاع الخضرة الحمد لله. إن شاء الله تدوم كيما هكا. الخضرة الحق تاع ربي ملاح نظيف، خضرة متوفرة، راك تشوف خضرة كاينة. أحسن خير مقارنة بالأسعار تاع العام اللي فات و 2023 و 2000. العام هذا الحمد لله، والله الحمد لله من كل نواحي، سواء الخضر سواء السلع متوفر كل شيء، السلعة الثمن في متناول الجميع. الاسعار هي راهي ملاحة. كاين حوايج ملاح وحوايج مش ملاح، كاين حوايج غاليين شوية وكاين حوايج لا راهم هابطين. حنا ماذا بينا هبط لنا شوية في المواد الغذائية هذيا، وماذا بينا نحن على باب رمضان وعباب عواشر يلزم نقصونا شوية في الاسعار هذيا. جيت للسوق نقضي كيما الناس كيما المواطنين. كاين اسعار جد خفيضه وكاين اسعار في المستوى، ونتمنى ان يعاونونا في سوق في شهر رمضان تنقص الاسعار وكل مواطن يعيش وياكل على قد.